السلام عليكم. هكلمك النهارده ان شاء الله عن التدخين وعلاقته بالموت او اعداد الوفيات وعلاقته بالامراض التانية. التدخين وايه الحاجات اللي ممكن يسببها لي من سرطان وامراض وخلافه. التدخين وكيفية الاقلاع عنه. هكلمك عن افضل 9 طرق تقدر تتخلص من التدخين بشكل كبير جدا. لو عاوز تروح ل9 طرق مباشرة هتلاقي الدقيقة هنا تقدر تروح لها على طول، ولكني بفضل لك انك تكمل الفيديو للاخر علشان تعرف كل حاجة عن الموضوع، بحيث لو عاوز توصل لحد حاجة تقدر تقول له الموضوع بالكامل، تقدر تقول له ايه الحاجات اللي ممكن تسببها له من امراض كتير جدا، او برضه ممكن تدله على ال9 طرق علشان يقلل بشكل كبير باذن الله وانه يلغيها نهائيا. معاك دكتور احمد هشام، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه. انا عاوزك توقف الفيديو، برضه انا كل فيديو هقول لك وقف الفيديو وانزل اعمل لايك. اللايك هو بمثابه دعم للمحتوى علشان يوصل لاكبر عدد من الناس. اللايك هو بمثابه شكرا اللي انت بتقدمها لي. بس كده، شوف الانترو تعال نتكلم بقى عن كل حاجه عن التدخين. التدخين، وطبقا لدراسة في الولايات المتحدة الأمريكية عدد المتوفيين من التدخين 480 ألف شخص. 480 ألف شخص ماتوا من التدخين. أكتر من ال5 أسباب دول مجتمعين: تعاطي المخدرات، استخدام الكحول، فيروس نقص المناعة أو الإيدز، حوادث السيارات، وحوادث الإطلاق الناري. تخيل 5 أسباب مجتمعين كده اللي مات من ده وده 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 كلهم على بعضهم أقل من اللي ماتوا من التدخين بس. التدخين او عدد الناس اللي ماتت من التدخين تساوي 10 اضعاف اللي ماتوا في حروب الولايات المتحدة الامريكية او الحروب اللي دخلتها امريكا كده طول عمرها. عدد اللي ماتوا من التدخين 10 اضعاف اللي ماتوا من الحروب دي. فلك ان تتخيل التدخين بيسبب في وفاة حالات قد ايه. بالاضافة ان التدخين بيزود من احتمالية الموت عند الرجالة والستات، فمفيش اولوية لحد ومفيش اي حد ليه الرخصة او الدعم او اي حاجة ان هو يشرب سجاير، سواء رجالة او ستات. ده غلط وهيروح في داهية، ده غلط وهيروح في 60 داهية، الاثنين زي بعض. طيب جميل، ايه بقى يعني دي عدد الوفيات. طب على المستوى الصحي بقى ايه المشاكل اللي انا ممكن تحصل لي بسبب الموضوع ده؟ اولا، امراض القلب، بتزود من الاصابة بامراض القلب من 2 ل4 مرات. السكتة الدماغية من 2 ل4 مرات. كنا عملنا حلقة كاملة عن السكتة الدماغية وازاي تحمي نفسك منها وايه اللي ممكن تعمله لو لا قدر الله حسيت باعراض او بحاجة من اللي ممكن تعرفها. هسيبها لك في الاي هنا او هنا وتحت في صندوق الوصف، ممكن ترجع لها باذن الله، تبقى مفيدة ليك بشكل كبير جدا. بالاضافة لسرطان الرئة عند الرجالة والستات وارتفاع ضغط الدم. برضو كنا عملنا حلقة عن ارتفاع ضغط الدم، ازاي الاكلات او الاطعمه اللي بتقلل من الموضوع. برضو ممكن تبقى ترجع لها، سيبها لك في الاي هنا او هنا وتحت في صندوق الوصف. ممكن تزود لي احتماليه الاصابه بالانسداد الرئوي او الCOPD، وبتزود من احتماليه الموت من 13 ل 14 مره. دي امراض ممكن تصيبها. طب زود لي على كده، ممكن توصل للسرطان. والسرطان هنا مش بيجيب حاجه معينه، لا، ده سرطان في الدم، سرطان في المثانة، سرطان في الكلى، سرطان في الكبد، سرطان في القولون، سرطانات في كل حتة من الجسم. تخيل كل المشاكل دي من التدخين بس. فالتدخين بيزود من احتمالية الوفاة بشكل كبير جدا، بيزود من احتمالية الإصابة بأمراض كتير جدا، بيزود الاحتمالية من السرطان. طيب حلو، دي أمراض. طب إيه بقى الحاجات اللي ممكن يسببها لي؟ وهنا هنروح للرجالة وهنروح للستات. نبدأ بالستات ونقول عنهم إن هو بيخلي الحمل بشكل كبير أصعب. الحمل ان علشان الست تحمل بيكون صعب شويه، ولو حملت بيزود من احتماليه المشاكل اللي ممكن تحصل للطفل قبل الولاده. فممكن الطفل يتولد بدري، يقول لك نزل 6 شهور 7 شهور بتسبب مشاكل تانية. ممكن الطفل يموت، يعني ينزل ميت، او ينزل وبمجرد ولادته يموت، او ممكن يحصل له تشوهات خلقيه، الواد بيتولد بتشوهات في الجسم نفسه. بالاضافه ان ممكن الطفل يتولد بشقوق في الانف والفم او ما تعرف بالشفه الارنبيه. ده بالنسبه للستات. بالنسبه للرجاله، الحيوانات المنويه بيكون فيها مشكله واحيانا تشوهات، وبالتالي بيكون صعوبه في التخصيب. فبالتالي الراجل مهما يحاول يكون في علاقه مع مراته بيكون برضه الحمل صعب شويه نتيجه الموضوع ده. وبيزود من الاجهاض والعيوب الخلقيه برضه، يعني سواء الرجاله او الستات الموضوع هيأثر عليهم بشكل كبير. بالاضافه انه بيأثر على الاسنان، فصحه الاسنان بتكون اقل بشكل كبير للمدخنين. بالاضافه انه بيأثر على العظام، فممكن الطفل يتولد بهشاشه عظام، او المدخن نفسه. برضه اتكلمنا في حلقه هشاشه العظام عن التدخين وقد ايه ان هو عامل مهم جدا في تقليل كثافه العظام. بالاضافه، ودي نقطه مهمه جدا جدا، ان عدد المدخنين مؤهلين للاصابه بالسكر النوع الثاني من 30 ل 40%. يعني الشخص الطبيعي عادي ممكن يحصل له سكر وممكن يجي له السكر او ما يجيلهوش عادي، انما المدخن نسبة اصابته بالسكر النوع الثاني من 30 ل 40%. عدد كبير جدا وامراض كتير جدا.
طيب انا عقدت الدنيا وكلكعت الدنيا، ايه بقى التسع طرق اللي باذن الله بيهم تقدر تقلع عن التدخين نهائيا؟ اولا جرب العلاج ببدائل النيكوتين، فمثلا عندك البخاخات اللي في الفم او اللي بتستنشق بالاضافه للصقات النيكوتين، كل دي على المدى القصير فعاله وامنه. طيب تمام، هل برضو بمزاجي؟ لا، لازم في حملات او في الدكتور الخاص بيك هو اللي بيشرح لك ازاي تستخدمها او المده اللي تستخدمها، الدكتور البشري اللي انت بتتابع معاه. طيب تمام، دي بدائل النيكوتين ومش بتاعتنا، يعني حد يوصفها لك. طيب ايه الحاجات بقى اللي انا ممكن اعملها؟ هندخل بقى في النقط اللي بعد كده، وهي انك تتجنب المحفزات. يعني ايه؟ انا واحد ما بشربش سجاير غير في الحفلات، في الافراح، على القهوه مع اصحابي، ايا كان. هنا بقى لازم تبعد عن الاماكن اللي بتزود لك الموضوع ده. انا وانا بتفرج على الماتشات بكون متعصب فبشرب سجاير، ابعد عن مشاهده المباريات لوحدك. القهوه مع اصحابي بشرب. وهنا بقى هشرح لك حاجه صغيره كده بره الموضوع، وهي ازاي بتتكون العاده من الاساس. في تجربه اتعملت لاحد الفئران، الفار اتحط في متاهه، وفي اخر المتاهه اتحط له طعام علشان يبدا الفار يعدي المتاهه ويطلع، وفي نفس الوقت كانوا بيدرسوا درجه نشاط المخ اثناء التجربه. بدأ الموضوع ان الفار كان بيشتغل او بيفكر بشكل كبير جدا علشان يبدأ يخرج من المتاهة ويوصل للأكل، مرة 2 3 4 10 20، وكل مدى الوقت بيقل والمستوى الفكر او النشاط بتاع المخ بيقل، اي ان الفار بقى يخرج من المتاهه من غير ما يفكر اصلا. الاول كان بيشغل مخه في كل خطوه، دلوقتي بقى يخرج مباشره، لدرجه ان حطوه في المتاهه وفي الاخر ما كانش فيه اكل ورغم كده خرج. ومن هنا بتتكون العاده عموما في اي حاجه، السجائر، العاده السريه لبعض الناس، ايا كان، بتبدا ان هي الاول خالص عن طريق ان المخ بيفكر قوي في كل تفصيله، بعد كده بيعمل الحاجه من غير ما يكون حاسس اصلا، من غير ما يكون مخه متبرمج او فاهم هو بيعمل ايه. فهي دي الفكره كلها، ان احنا بنحاول نتغلب عن العاده عن طريق انك تحط عاده من العاده. ازاي عاده من العاده؟ انا متعود بتفرج على الماتش فبشرب سجاير، وانت بتتفرج على الماتش في نفس اللحظه اللي انت متعود فيها تشرب السجاير، كل لب، كل خيار، كل اي حاجه تانية، حط بديل ليها. انت متعود انك وانت سايق متعصب بتشتم مثلا او بتشرب سجاير لما الدنيا تبقى واقفه، حاول انك من نفس النقطه دي تعمل عاده تانية. وهي دي النقطه، انك بتتغلب عن العاده بعاده، ودي عموما يعني في كل حاجه مش في السجاير بس. بعيدنا عن الموضوع شويه بس حبيت اقولها لك. تالت حاجة التأخير، ودي هترجعنا للنقطة برضو اللي فاتت. التأخير عبارة على انك انا هشرب سجاير دلوقتي، انا خلاص قررت، هي قفلت معايا ان انا هشرب دلوقتي، يعني هشرب خلاص. قول لنفسك انا هستنى 10 دقايق بس وبعدين هشرب السجاير. فانت هتخلي السجارة معاك وهتستنى 10 دقايق بس، بشرط ال10 دقايق دول تعمل فيهم اي حاجة مختلفة غير انك تقعد. يعني انا قاعد زهقان فهشرب، لا، ال10 دقايق دول هخرج، هتمشى، هعمل اي نشاط مختلف، هلعب ضغط، هجري، هعمل اي مجهود، وبعد ال10 دقايق هشرب. مرة في مرة، كل ما بتتأخر كل ما الموضوع بيجيب معاك نتيجة كويسة. رابع حاجة المضغ، يعني خلي بقك شغال باستمرار، خلي طبق خضار جنبك، خيار، خس، جزر، الناس اللي بتاكل لب، الناس اللي بتاكل لبانة، بس يستحسن تكون بدون سكر عشان ما تزودش الموضوع ده، كل ده هيقلل لك من الموضوع. خامس نقطة وأهم واحدة، ليس لديك رفاهية بتاعت هي دي بس. يعني ايه؟ هي السجاره دي بس هشربها وهبطل خالص. انت ما عندكش رفاهيه النقطه دي، لان سجاره بتجر سجاره، ما ينفعش تاخد واحده وخلاص كده لا هي دي اللي هشربها النهارده بس، لا، هتشرب الثانيه والثالثه والرابعه. فمقوله هي دي بس اللي هشربها النهارده ما تخليهاش في قاموسك اصلا. والرياضه هنا انك بتتحرك، بتمشي، تطلع السلم، تلعب ضغط، في تمارين كتير تقدر تعملها او ايروبيك كتير تقدر تعملها، نط الحبل، اطلع السلم وانزل السلم، اتمشى في الشارع، اجري، كل دي حاجات او رياضات تعملها هتقلل لك من الموضوع بشكل كبير. بالاضافه للاسترخاء او انك بتريح نفسك عن طريق تمارين التنفس. عملنا حلقه كامله عن افضل تمارين للتنفس وازاي تتنفس صح، هسيبها لك في الاي هنا او هنا، هي مهمه جدا، انا مش هقدر اقولها لك مش الحلقه هتطول اكتر من كده، فانت لو عاوز تمارين الاسترخاء ممكن ترجع لها من الاي، وهسيبها لك برده تحت في صندوق الوصف. تامن نقطه والنقطه اللي قبل الاخيره ودي اهم نقطه، انك تحصل على صديق يدعمك. لازم تشوف حد يكون معاك هو اللي يساعدك، لازم تشوف حد زيك، مش زيك انه بيشرب بس زيك انه ما بيشربش وهيمنعك، او زيك انه موافق يبطل وماشي معاك في الموضوع ده. وده اللي هيرجعنا للنقطه الثانيه، نقطه المحفزات، الناس اللي بتخليك تشرب، فانت تبعد عن اي شله اصدقاء بتخليك تشرب او لما بتقعد معاهم بتشرب سجاير. الفكره كلها انك الصاحب ساحب. تاسع نقطه والاخيره، ذكر نفسك بمزاياك.
يعني انت هتجيب ورقه تكتب فيها انا ليه عاوز ابطل سجاير. عاوز ابطل سجاير علشان ابني ما ينفعش يبقى عنده تدخين سلبي، علشان مراتي ما يحصلهاش مشكله، علشان ابني اللي هيتولد باذن الله ما يبقاش عنده تشوهات خلقيه او بتشوف مشاكل كتير جدا من الموضوع ده، علشان صحتي، علشان هتكتب كل ده في ورقه. وكل ما تحس باحباطات، كل ما تحس انك يأست ولو للحظه، بترجع تقرا وتشوف انا بعمل ده ليه اصلا. كل ده هيفرق معاك بشكل كبير. نهاية لو وصلت لحد هنا، اتمنى اكون وصلت لحد هنا، انت عظيم انك وصلت لحد هنا. قول لي تحت ان انا وصلت، يعني انت شخص محترم انك استنيت لحد هنا. متنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس علشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. اعمل شير للفيديو ده من باب الدال على الخير كفاعله، انك هتنشره للناس، الناس تستفيد منه. بس كده، سلام عليكم.